السلام عليكم الاخوات. اليوم ان شاء الله جيت نوريكم كيفاش نخدموا هاد الزواق على هاد الشكل، سهله وخفيفه. دير في جلابه، قندوره، قميص، اي حاجه. نبداو على بركه الله. غنبداها لكم كيفاش تبدا في نص الطوق، ما نخدمش هاد، غنبداها بحال ما هكا باش تبداوها نص الطوق. نحتاجو الخيط على 4 شعرات. ديروا الدائره السحريه، عقدة البدايه، نزيدو 2 سلسلات، 1 2، ونخدمو 2 الأعمدة داخل الدائرة، 1 2. نديرو 2 سلسلات وخدمو 3 الأعمدة، 1 2 3. نسدو الدائرة ديالنا، 1 2 3 4. نقلبو الخدمة ديالنا ونخدمو وسط الدائرة هنايا 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة. هادي غنديروها فيهم في السلسل كامل، في غرزة الصدفة اللي غتمشي هاد الوسطانية كاملة غتمشي 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة. عاد نكملو جهة غنديرو فيها الخدمة ديال 2 3. نديرو 2 سلسلة، نديرو 3 الأعمدة، 1 2 3. بهاد الطريقة نقلبو الخدمة ديالنا، نديرو 3 الأعمدة، غنخليو هاد الفراغ ونخدمو الفراغ الثاني، نخدمو عمود فوق العمود، نخدمو عمود بهاد الطريقة فوق هذيك الصدفة كنخدمو. دابا نجيو للفراغ نخدمو 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، 1 2 3. خدمو 2 سلسلات، 3 الأعمدة، 1 2 3 بهاد الطريقة. 3 سلسلات، نقلبو الخدمة ديالنا ونخدمو نفس الطريقة 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، وفوق هذوك الأعمدة اللي خدمنا قبل نخدمو أعمدة 3 1 2، وخدمو 3 1 2 3. خدمو هنا فوق هاد 3 هنا كل عمود نخدمو فوقو عامود، 2 3 4 5 6 فوق هذوك 3 سلسلات باش طلعت. ولا عندنا المجموع 9 الأعمدة في هاد الجهة. غنقلبو نديرو 3 سلسلات عفوا، ونخدمو عاوتاني نخليو هاد الفراغ الاول ما تخدموش فيه، هو اللي كتعوضو هاد الاول، هو اللي كتعوضو هاد 3 سلسلات. كنمشيو الفراغ الثاني كنخدمو اعمده كل عمود فوق عمود. حتى كنكملو هذوك الاعمده وكنزيدو في الفراغ 3 الاعمده،
كملنا هنا الأعمدة. هنايا نزيدو 3 الأعمدة، 1 2 3 بهاد الطريقة. نديرو 2 سلسلات ونديرو 3 الأعمدة. السطر الموالي نفس الطريقة، نخدمو 3 سلسلات باش ندورو في الفراغ. نخدمو 3 سلسلات، 3 الأعمدة عفوا، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، وكل عمود نخدمو فوقو عمود. غنخدمهم ونرجع لكم. هنا من بعد ما مشيت هاد السطر ورجعت هاد الاخر، ولاو عندي 1 2 3 4 5 6 زيادات. دابا غنحبس، ما نبقاش نخدم فوق هذا. اللي بغى يكبر يقدر يزيد 2 سطور، المهم تتحبس هنايا. قلبوا الخدمه ديالنا، نديرو 3 سلسلات، ندير 1 2 3، ندير 2 سلسلات عفوا، ندير 3 الأعمدة، 1 2 3، ندير 1 2 3 4 سلسلات، نقلب الخدمة ديالي وندير 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، ندير 3 سلسلات، ندير 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، 2 3. نوريكم هنا. حنا دابا ملي كملنا هذه خدمنا هذه، درنا هاد الدائرة. دابا حنا هنا، دابا باش نبداو هاد الزواق. 1 2، نديرو 1 2 3، 1 2 سلسلات. غنمشي لهاد الأربعة سلسلة اللي درنا، غنخدم فيهم 3 الأعمدة، 1 2 3، نديرو 2 سلسلات، 3 الأعمدة، 1 2 3، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، نديرو 2 سلسلات ونمشيو هنا ونحسبو ونخليو 3 الفراغات، 1 2 3، وهنا الرابع ندخلو فيه المنزلقة. نديرو في الفراغ الثاني 1 منزلقة، الفراغ الثالث منزلقة، الفراغ الرابع منزلقة. قلبوا الخدمة ديالنا، نديرو 2 سلسلات، نمشيو لهذا الفراغ اللي بين هذوك 3 الأعمدة، غنخدمو 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة في نفس الفراغ، 2 3، نديرو 2 سلسلات ونخدمو 3 الأعمدة، 1 2 3. نمشيو نيشان الفراغ اللي حداه، خدمو فيه 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة. نتمنى تكون الخدمة واضحة. 1 2 1 2 3، نديرو 1 2 سلسلات، نمشيو نديرو 2 سلسلات وغنخدمو فوق 3 الأعمدة تاع الصدفة اللي عندنا في هنا. نبداو نديرو زيادة بحال هادي. نديرو
واحد، جوج، ثلاثة. في الفراغ نخدمو 3 الأعمدة، 2 سلسلات 3 الأعمدة، جوج، ثلاثة. نديرو 2 سلسلات، نخدمو عاوتاني 3، واحد، جوج، ثلاثة. نقلبو. دابا هنا تبقى عندنا غادي وكنزيدو وكنخدمو هنايا، واحد، جوج، ثلاثة. نخدمو 3 الأعمدة، جوج، عفوا، جوج، ثلاثة، جوج سلسلات 3 الأعمدة، واحد، جوج، ثلاثة. ونخدمو هاد الستة اللي عندنا هنا هي 9، واحد، جوج، ثلاثة. هنا 3، نديرو واحد، جوج سلسلات، نمشي هنا غنخدم 3 الأعمدة، جوج سلسلات 3 الأعمدة، زواقة سهلة يعني فيها الأعمدة والسلسلة. وبعد المرات نخدمو بواحد المنزلقات. هنا 3 الأعمدة، طريقة. نجي هنا لهاد الفراغ نخدم عاوتاني، ما غنديرش بيناتهم سلسلة، ندير 3 الأعمدة، جوج سلسلة 3 الأعمدة بين هاد الفراغ اللي درنا هنايا وسط، 3، جوج سلسلات، ندير اخرين 3 الأعمدة، واحد، جوج، ثلاثة. نمشي لهاد البلاصة حتى هي فوق هاديك الصدفة، نخدم وحدة صدفة 3 الأعمدة، جوج سلسلات 3 الأعمدة، نديرو جوج سلسلات ونخليو 3 الفراغات، واحد، جوج، ثلاثة. وهنا في الرابع ندير منزلقة، واحد، جوج، ثلاثة. هنا غندير واحد منزلقة، نطلع بواحد، الثاني منزلقة، في الثالث منزلقة، نقلب الخدمة ديالي، ندير جوج سلسلات، واحد، جوج. نمشي نفس هذا اللي خدمنا هنا نخدمو فوق هاد الصدفة، نخدمو صدفة، مع هاد الفراغات ما نخدموش فيهم بحال غنديروهم، نديرو فيهم 3 سلسلات في الفراغ، 3 ولا جوج على حسب اللي بغيتو. نديرو 3، نديرو صدفة 3 سلسلات، صدفة 3 سلسلات، صدفة فوق هاد الصدفات اللي خدمنا لتحت. ندير واحد، جوج، ثلاثة. ندير 3 سلسلات، نخدمو صدفة 3 الأعمدة، جوج، ثلاثة. دابا هنا نخدمو 3 سلسلات، 3 ونمشيو للصدفة الثاني، واحد، عفوا ما جا،
نخلو الخيط نديرو واحد صدفة، واحد جوج ثلاثة، جوج سلسلات، ثلاثة الأعمدة، واحد جوج ثلاثة، ثلاثة سلسلات، الصدفة الأخيرة نديرو جوج سلسلات، واحد جوج، ونخدمو هنا كل عمود فوق عمود، وهنا نديرو واحد صدفة، واحد جوج ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، زائد ثلاثة الأعمدة هي 12، 11، 12، نديرو جوج سلسلات ونخدمو ثلاثة الأعمدة، واحد جوج ثلاثة، بهاد الطريقة. واحد جوج ثلاثة، قلبو الخدمة ديالنا نخدمو هنا ثلاثة الأعمدة، جوج سلسلات، ثلاثة الأعمدة، وكل عمود نخدمو فوقو عمود، واحد جوج، نخدمو هنا عمود، جوج ثلاثة، وهنا ودوك 12 الأعمدة نخدم فوقهم 12 عمود، 12 و3 15. هاد السطر غيكون فيه في هاد الجهة 15 عمود. نتمنى هاد الزواقة تعجبكم، واللي ما فهمتش شي حاجه تخلي لي سؤال ونجاوبه، ماشي مشكل. هنا احنا كملنا 15، نديرو جوج سلسلات، نجيو فوق هاد الصدفه نخدمو صدفه، واحد جوج ثلاثة، عفوا ثلاثة، جوج سلسلات، ثلاثة الأعمدة، واحد جوج ثلاثة، نديرو واحد جوج، وغنجيو لهاد ثلاثة السلسلات اللي درنا لتحت، نجيو لهاديك الوسطانية ونديرو واحد غرزة حشو، نديرو واحد جوج، نمشيو الصدفة الثانية نخدمو فوقها صدفة، واحد جوج ثلاثة، واحد جوج، نخدمو ثلاثة الأعمدة، واحد جوج ثلاثة، نديرو جوج سلسلات، نمشيو لهاداك السلسلات اللي درنا لتحت، خليو واحدة منك وواحدة منك، والوسطانية نخدمو فيها غرزة حشو، واحد جوج، نخدمو فوق الصدفة غرزة صدفة، ثلاثة الأعمدة، جوج سلسلات، ثلاثة الأعمدة معروفة. بالطريقة نديرو واحدة جوج، نمشيو هنا نحسبو ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، نديرو بحالكا واحد المنزلقة، العمود الثاني منزلقة،
العمود فكاينين هادوك 3 سلاسل نديرو منزلقة تجي في القنت ديال الخدمة. نقلبو الخدمة ديالنا نديرو 1 2 نمشيو لهنا وسط نديرو 3 نمشيو لوسط الصدفة غنديرو عمود غرزة البيكو 1 2 3 ونرجعو بها هنا نديرو عمود تاني في نفس المكان غرزة البيكو 1 2 3 منزلقة نديرو عمود غرزة بيكو 1 2 3 نديرو عمود غرزة البيكو 1 2 3 بالطريقة. يجيونا 4 الأعمدة غنخدمو 1 1 2 3 سلسلات. غنجيو لهاد غرزة حشو اللي درنا في هذوك السلسلات نديرو غرزة حشو تانية باش تجمع لينا الخدمة. نديرو 1 2 3 غنمشيو للبيكو غنخدمو نفس الطريقة هذه في هاد الصدفة نديرو عمود بيكو عمود 4 الأعمدة و4 البيكو يخرجوا لينا. نديرو 1 2 3 نجيو هنا نديرو غرزة حشو منزلقة عفوا نديرو عمود نديرو 1 2 3 نديرو 1 منزلقة عمود 1 2 3 نديرو منزلقة نشدو هاد البلاصة مزيان درنا 3 الرابعة عمود 1 2 3 1 منزلقة نديرو 1 2 3 سلسلات نمشيو لهاد غرزة حشو نديرو غرزة حشو بالطريقة نديرو 1 2 3 نمشيو لهاد القنت نديرو عمود غرز البيكو والأعمدة اللي غنديرها 3 جوج يعني طريقة واضحة وسهلة. نديرو 1 2 3 نديرو 1 2 سلسلات ونمشيو لهنا نخدمو كل عمود فوقو عمود 1 ديك 15 ونزيدو عليها 3 هي 18. هذا هو الشكل تاع الزواقة ديالنا. صافي هنايا ملي تتوصلوا لهذا الحد ملي كتكملوا بالبيكو يعني ما بقيتوش تخدموا هنايا غتبداو زواقة جديدة. هادشي بهاد الطريقة مثلا الا بغيتو ديروها نص طوق
تجي على هاد الطريقة بحال ما هكا، ديروهم مقابلين. تجي هنا الا بغيتو تذوقوها بحال ما هكا. هنا راه كتشبكوها من هنا للوسط. تقدروا ديروا حقيقات بهاد الطريقة. نتمنى فيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وعجبتكم هاد الزواقه. نتلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه عليكم.